التمساح، صواريخ السعودية التي ستمحو إيران من الخريطة. لا يبدو أن المملكة العربية السعودية تخطط للبقاء تحت مظلة الحماية الأمريكية في مواجهة إيران العدو التقليدي للمملكة في المنطقة. وعلى ما يبدو أيضا أن حجم الإنفاق المالي السعودي لحلفائها، وعلى وجه الخصوص الولايات المتحدة، وإن تطوير قدراتها السعودية الإنفاق على التسليح يبدو أقل كلفة وأكثر حنكة. ومن بين صانع الأسلحة تنافس الصين لكسب زبائن جدد لأسلحتها، وعلى وجه الخصوص الزبائن التاريخيين لسوق الأسلحة الغربي. وأكثر ما يغري هؤلاء الزبائن تلك الأسلحة ذات المواصفات العالية والقابلة للتطوير مستقبلا، وتلك التي يمكن أن تكون أسلحة نووية في أي لحظة. المملكة العربية السعودية تأخذ فرضية الحرب على محمل الجد، وتمشي بخطوات متزنة ومسرعة في آن واحد لتكون صاحبة اليد العليا والذراع الأطول. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو برنامج تمساح السعودي، ودخول المملكة العربية السعودية مرحلة جديدة من التسلح والتحالفات. ما هو مشروع تمساح؟ كشفت وسائل إعلام أمريكية أن المملكة العربية السعودية أجرت مع الصين مفاوضات ناجحة خلال الربع الأول من العام الجاري 2022 تقضي بتسلم المملكة العربية السعودية صواريخ باليستية صينية متوسطة وقصيرة المدى وعابرة للقارات. وذكرت ذات التقارير أن المملكة العربية السعودية انتهت في العام الفائت من إنشاء 5 مخازن تحت الأرض مخصصة لتخزين وإطلاق الصواريخ الباليستية. ورجحت المصادر أن تكون السعودية قد تسلمت بالفعل بطاريات الصواريخ وأعدادا منها. وما يجب الوقوف عنده هو أن مشروع التمساح يأتي كمشروع مضاد لترسانة إيران الصاروخية التي باتت تشكل خطرا حقيقيا على منطقة الشرق الأوسط، وبالتحديد المملكة العربية السعودية التي تتعرض بين الحين والآخر لهجمات بصواريخ باليستية إيرانية. تلك الهجمات التي تطلقها جماعة أنصار الله الحوثي، والتي تعتبر ذراعا للحرس الثوري الإيراني، يهدد أمن دول مجلس التعاون الخليجي. ولأن الحديد لا يفل إلا بالحديد، وجدت المملكة نفسها مجبرة على تطوير جيشها وعتادها الحربي ليكون على قدر المواجهة المحتملة. وسيناريو تخلي الولايات المتحدة الأمريكية عن المملكة وتقاربها مع إيران قابل للتطبيق بين عشية وضحاها. لغة الأرقام: ما مجموعه 1100 صاروخ صيني بإصدارات وأغراض متعددة هي ما ستحصل عليه المملكة العربية السعودية في إطار تطوير قدراتها الصاروخية. يتربع عرش هذه الصفقة الصاروخ DF-31، أحدث الصواريخ الباليستية العابرة للقارات التي تعمل بالوقود الصلب والتي يمكن نقلها على الطرق، وهي من تطوير أكاديمية تكنولوجيا المحركات الصاروخية ARMT. يصل مدى DF-31 إلى 8000 كيلومتر، ويمكنها حمل رأس حربي واحد يبلغ 1000 كيلوغرام، أو ما يصل إلى 3 رؤوس حربية حرارية من طراز ميرف بحجم بقدرة تفجير تبلغ 150 كيلو طن. وهناك نسخة محسنة من الصاروخ تحمل اسم DF-31A يبلغ مداها 11,000 كيلومتر. ويتمتع DF-31 بقدرته على التخفي من أنظمة الرادار والتشويش عليها وتعدد الأنظمة الملاحية والمناورة بين ارتفاع 150 مترا وحتى 16,000 متر، وبسرعته التي تبلغ 2.2 ماخ، أي ما يعادل 2300 كيلومتر في الساعة. وما يميز الصاروخ الأكبر في هذه المنظومة هو إمكانية حمله لرؤوس نووية، مما يؤكد جدية النوايا السعودية في دخول النادي النووي ولتكون أول قوة نووية عربية. في المرتبة الثانية يأتي الصاروخ DF-21 بالنسخة دي، والتي احتكرتها الصين لصالح قواتها منذ العام 2009. وتأتي هذه النسخة برأس حربي واحد يصل وزنه إلى 600 كيلوغرام وبمدى يصل إلى 1200 كيلومتر، ويعتبر أول صاروخ فرط صوتي تحصل عليه المملكة العربية السعودية بسرعة 7 ماخ،
أو ما يساوي 7420 كيلومتر في الساعة. والجدير بالذكر أن المملكة العربية السعودية تمتلك النسخة الأولى من الصاروخ، والتي واجهت مشاكل في دائرة الاستهداف، حيث بلغت نسبة الخطأ في الإصابة نحو 3 كيلومترات، مما دفع بالصين لإعادة تأهيل الصواريخ داخل المملكة في وقت سابق، ومن غير المعروف ما إذا كانت المملكة قد أجرت تجارب أداء عقب تلك التعديلات. وأخيرا الصاروخ DF-3، وهو صاروخ يفتقر لأي تقنيات حديثة. يبلغ وزن الصاروخ الحربي فيه 1500 كيلوغرام، ويصل مداه إلى 2800 كيلومتر في الساعة بسرعة تبلغ 1.4 ماخ. ومن الواضح جدا أن السعودية تسعى من خلال هذه التشكيلة إلى حصار مصادر الخطر من أبعد نقطة في إيران على الحدود مع تركمانستان إلى كافة الجماعات المرتبطة بإيران عسكريا في سوريا ولبنان واليمن وكامل المنطقة العربية. وبالنظر إلى الدقة التي يتميز بها الصاروخ الأكبر في هذه المنظومة وقدرته على التخفي والمناورة وقدرته التدميرية، فإن مفاعلات إيران النووية ومنشآتها العسكرية باتت ضمن دائرة الخطر أكثر من أي وقت مضى. لماذا الصين؟ الصين ثاني أكبر منتج للأسلحة بعد الولايات المتحدة الأمريكية، وتستغل العلاقات السياسية الأمريكية السيئة مع زبائنها لشدهم إلى السوق الصينية دون أي قيود أو ضغوطات أو فرض سياسات كما الولايات المتحدة. أيضا تسعى الصين للحصول على النفط العربي باليوان الصيني بدلا عن الدولار الأمريكي، لذلك قدمت للسعودية أنظمة تشغيل ونسخ من الصواريخ كانت حصرية بالجيش الشعبي الصيني. من جانبها وجدت المملكة نفسها عرضة للضغوطات الأمريكية التي أصبحت تتدخل في كل تفاصيل المملكة المدنية والعسكرية والسياسية والاقتصادية. ولأن خلع العباءة الأمريكية قد يجعل المملكة في وضع دفاعي محرج، كان عليها التوجه لقوة عسكرية عظمى، والخيار الروسي في الوقت الراهن ليس متاحا نتيجة الحرب الروسية الأوكرانية، والصين كانت الخيار الأمثل. الموقف الأمريكي. تزامنا مع الحديث عن الصفقة السعودية الصينية، وصل رئيس جهاز الاستخبارات المركزي الأمريكي ويليام بيرنز إلى جدة، والتقى بولي العهد محمد بن سلمان، وقدم عروضا عسكرية واقتصادية مقابل انسحاب المملكة من الصفقة. ولأن المملكة لا تثق بالسياسة الأمريكية المتلونة، وبالنظر إلى المساومة بين الإدارة الأمريكية وإيران على الملف النووي الإيراني، والتي قد تفضي إلى اتفاق وتقارب أمريكي إيراني في أي لحظة، وبالتالي وضع المملكة تحت رحمة إيران وحصارها من كافة حدودها ومياهها. بن سلمان قال لاحقا في مؤتمر صحفي بأن على الولايات المتحدة أن تحدد سياستها في المنطقة وتميز بين العدو والصديق جيدا، ولم يعلق بأكثر من ذلك. وأنت عزيزي المشاهد، هل تعتقد أن السعودية تستظل في ظل الكبار، أم إنها حقا تسعى لتكون مركز القوة في الشرق الأوسط؟